हकीकत है मैं सिर्फ एहसास हूँ। तू समंदर में भटकी हुई प्यासी हूँ। तू समंदर में भटकी हुई प्यासी हूँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله العظيم। देखिए हजरात, तिलावत कल्लामुल्लाह के बाद नाते नबी पढ़ने का मामूल हमारे तमाम प्रोग्रामों की रूह हुआ करती है, क्योंकि ज़ात रब्बी ने अपनी हिकमत बालिग़ा से